بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد. الفيديو ده ان شاء الله هنبدا سلسله امراض عصافير الزينه وعلاجها. الحلقه رقم 1 هتبقى عن علاج الاسهال اللي هو يعتبر المرض الاشهر بالنسبه لعصافير الزينه. هنتكلم عنه، هنقول المسببات بتاعته لو لا قدر الله واجهك ازاي ان انت تحل المشكله دي في اسرع وقت. بس قبل ما نخش في التفاصيل احب انوه ان الاسهال لو جه عند عصافير وانت ملحقتوش من بدري بيتسبب في موت العصافير. قبل ما نبدا الفيديو اتمنى تنورونا وتشتركوا في القناه، تابعونا. طيب كده استكمالا للكلام، اول حاجه لازم تبقى عارفها ان عصفور الكوكتيل من العصافير اللي اول ما بتتعب، او العصافير بشكل عام اول ما بتبدا تتعب بيبدا يديك انطباع. تلاقي العصفور ابتدى ينزوي في الارضيه القفص، بيبدا يديك الشكل اللي قدامك ده. بتبدا تلاحظ تغير في شكل الفضلات، وبعتذر عن منظر الصوره اللي هتظهر قدامكم ديت، هي ممكن تضايق بعض الناس، بس ده بيكون شكل الفضلات لما العصفور بيعاني من الاسهال. والاسهال ده بيكون ليه الوان كتير، بس يعني في كل الحالات ان شاء الله هنعالجه بنفس الطريقه. بتلاقي العصفور ابتدى ينكمش، ياخد يعني بيبدأ ياخد الشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، بتلاقيه واقف جنب القفص او في ارضية القفص. ده بيكون في اليوم الاول تقريبا، او اليوم الاول والتاني. بعد كده بتلاقي العصفور ابتدى ينزل في ارضية القفص، ما بقاش قادر يطلع يقف على الميكسم، يعني ده واقف على الميكسم فدوت ممكن يبقى لسه في ايامه الاولى. انما لما بيتعب، يعني التعب بيشد عليه، ما بيقدرش حتى يطلع فوق القفص، بيفضل في ارضية القفص ما بيبقاش قادر. الخطوة رقم 1 في العلاج ان انت الفرد التعبان بتقوم جاي عزله عن المجموعة، سواء هو معاه مثلا، سواء ده جوز فبتاخد فرد منهم، او لو هما اتنين مثلا بتاخد، يعني عامة ايا كان الفرد التعبان بيتعزل. لازم العزل عشان المرض ما ينتشرش للمجموعة كلها، لان المرض بينتشر هيبقى في الفضلات، يعني المجموعة كلها عندك هتتضرر. بتشتري الدواء اللي قدام حضراتكم في الصورة دوت، ده فلاجيل من الصيدلية، هتجيبه شرب. هتجيب سرنجة، هتاخد 1 سنتي من الفلاجيل، هتحطه على مسقة المية. هتعطش العصفور قبلها حوالي 6 ساعات، وتقوم حاطط 1 سنتي من الفلاجيل على مسقة المية لمدة 5 أيام. كل يوم بترمي المية القديمة، وتقوم جاي غسل المسقة غسلة كويسة، وبتنضف القفص، وبتقوم جاي حاطط له سنتي جديد على المسقة لمدة 5 أيام. بتمنع كل انواع الاكل ما عدا البلكم والفلارس، هم دول الحاجه الوحيده اللي ممكن تاكلها، سواء بتاكل لب او بيض وبقسماط او اي انواع الخضار ده كله ما بتقدموش تاني. طيب المسببات بتكون دايما في معظم الحالات ان انت بتدي خضار بصفه مستمره، مثلا حوالي 5 ايام في الاسبوع. خضار قلنا بيكفي مرتين في الاسبوع، او ممكن انت بتكون بتغطي العصافير وبتشيل الغطا فجاه فبيجي لهم برد وبيقلب معاهم باسهال. اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم، ويكون وصل لكم ازاي تعالجوا العصافير بتاعتكم بصوره مبسطه وسريعه. لو لاحظت اسهال عند عصافيرك لازم تبدا تاخد خطوه العلاج بسرعه في نفس الوقت، حتى لو الوقت متاخر انزل اشتري الدواء وخد الخطوه سريعا، لان الاسهال بيقعد حوالي 3 ايام بالنسبه للكوكتيل تحديدا، وممكن في اليوم الرابع يتسبب في موته. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون وصل لكم الحل، وما تنسوش تشتركوا في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.